هادشي في هذاك العواد الغلاظ. في العواد الغلاظ. وهذه دابا فيهم دابا عاري. ها هي خوت، شفتوها كي دايرة. هذه كيتبدل اللون ديالها في اي بلاصة كتمشي لها، كتاخذ اللون ديال هذاك. في وحده على اللون. ماشي هي ملي كتنزل. قلال كانوا كاحل. اليوم جينا نكتشفوا غابه من اجمل الغابات في المغرب، وهي غابه معموره موجودة في قنيطره. اليوم غادي ندوزو فيها نهار زوين عائلي، وغادي نبارطاجيو معكم النهار كامل ديالنا هنا. خليكم معنا. بالنسبة للخوت، غابه معموره راه هي من بين اكبر غابات افريقيا، فيها اكثر من 130 الف هكتار ديال الاشجار، اغلبها باللوط الفليني، والهواء فيها تبارك الله نقي. الناس كيدوزوا النهار ديالهم هنايا، اجواء عائلية. ما الخوت، نهار العائلات كيدوزوا النهار ديالهم هنايا، اجواء زوينة، الدراري الصغار كيلعبوا. غنبارطاجيو معكم كلشي اليوم ان شاء الله. غابه تبارك الله، واحد الهواء نقي ما يمكنش، هو زوين تبارك الله. هذاك المقر ديال العساس راه جات قريبه لل chantier، الطوموبيلات في تيباركيو هنايا، راه جات قريبه بزاف. بنادم بالنسبة لبنادم جات وسط المدينة، هي راه قريبه بزاف، قنيطره وشاده على الرباط. هاي العائلات كيدوزو النهار ديالهم. هاد الغابة خوت راه كتعتبر الرئة ديال المغرب، نظرا كثافة ديال الاشجار ديالها، خصوصا ديال البلوط الفليني، وعندها اهمية كبيرة، كتساهم في التوازن الطبيعي. الغابة تبارك الله، واحد الهدوء، اطفال فرحانين تيلعبوا. راه كاين حتى واحد ال parc ديال les jouets غادي نبارطاجيو معكم الخوت، راه هو فين كيلعبوا الاطفال، دايرين لهم فين يلعبوا. خوت اليوم الخوت حنا غنبارطاجيو معكم، غنديرو كسكسو. كاين بنادم كيجيب معاه ماكله خفيفة هنايا، حنا غنصايبو هنايا ان شاء الله، غنبارطاجيو معكم الماكلة ديالنا، غنديرو كسكسو. عندهم هذاك الشيء كيجري يديروا السباق يربحوا الأطفال. راه شعلات. ما ديرهمش كلهم، خليو عاوتاني شوية. لا خص باش يشدوا غير الصغار، هادو الكبار هما اللي كيشدوا العافية. كضرب الريح. ما ياك ما طفاش. لا تشعل، ما تقاش عليها بهذيك الغليظ، كون حيدتي ديك الغليظ. هاد الكرتونه. خصها ديك العويدات الرقيقة وانت تشد، عاد نحط داك الغلاط، الغلاط كتفوقها. هذا الغليظ راه هو اللي غادي يشد. دابا شوية غادي. خوت ها هو الكسكسو ديالنا كيطيب. ها هي كتفور. انا كنفور. شكون اللي كيضربك؟ وفاء. انا كنعاود التصويره الثانية ديال الطعام، انا دابا عاودته قلت ليه مليحة. هذا التصويره الثانية الاخريه، المرقه الخضرة راها طابت، الخضرة راها طابت وجدت. هاد المريقه جات واعرة بنينه، وراه حاجة ديال الغابة كلها كتكون بنينه، على حقها وطريقها. ودابا غادي ندير التصويره الثانية. غادي نديرو دابا يفور التصويره الثانية. الحاجة ديال الغابة كتجي واعرة بطبيعة الحال. الغابة اي حاجة كتجي فيها زوينة وبنينه، صحية فوق العواد. حاجة ديال العواد كتكون بنينه. هنا الناس هنايا كيجيو. كيدوزو النهار ديالهم. ها هي نصيحة الخوت، بنادم ملي يجي مع شي حاجة من الزنقة هذاك الشيء خصو يجمع داك الشيء ديالو، فهمتي؟ ما يبقاش الغابة اللي كيجي دابا كيخلي داك الشيء تمايا، الغابة كتوسخ. راه كاينه بركاسات الهير. كاين دايرين مصايبين بركاسات. شوف دابا بحال جيبو هنايا الشيء اللي تيجيبو داكشي ديال الشيء المشرويات، تيشريو من الزنقة ويجيبو له. راه توسخات. شوف الغابة راه خصنا نحافظوا عليها. النظافة من الإيمان والشيطان من الزنا. هنا الدراري كيلعبوا، مصايبين لهم هنا parc. الخوت بنادم نهار في السيمانة يجي يخرج وليداتو ويجي للغابة، الطبيعة، واحد الشعور ما كيتوصفش، واحد الراحة كتخرج من داك الروتين ديال المدينة، داك الصداع وهادي، كتجينا كتسمع واحد ال calme، كتسمع الريح ديال الغابة والشجر، كتشمو عاوتاني، كتشمو واحد الهواء نقي بزاف هنايا. بنادم نهار السيمانة يجيب وليداتو ويخرج للغابة، من الوليدات كيلعبو وكيدوز نهار زويون هنايا. قليله واحد خصنا نزيدو العواد ياك. خصنا نزيدو العواد. خصنا نزيدو العواد، راه العافية قريبه تطفى لينا الخوت. نقلبوا على العواد، شي عواد يكونوا ناشفين، هذوك هما اللي غيشدوا العافية. يكونوا يابسين. دابا انا وين قبيلة واحد العواد راهم لهيه مورا ديك الشجرة اللي هي يابسين تما هنا زوين، دابا غتشد فيهم العافية. هذوك هذا هذيك الصغار. هادو غتشد فيهم العافية. دابا غتشعل فيهم هسه هذيك. جيبوا تا اسلام لقى لكم واحد. لا يلا اخوت، هادو هما العواد اللي كيصلحوا في العافية، تيكونوا يابسين، الزربه كتشد فيهم العافية. اما ديك العواد اللي تيكونوا فازقين ما تتشدش فيهم، تيكونوا باقيين رطبين، كيكون باقي مازال فيهم ديك الماء، مازال ما نشفوش. لا نزيدو حيت العافية قريبه بدات تحسوا بدات غتطفى لينا، خصنا نزيدو العواد. يلا بدا الريح دابا، بعدا كالحال مزموز. يابس دا غيتهرس. لا مازال بدات كتطفى. غير شوية لا تنقلب البرمة. لا ما تنقيسهاش. هرسو حتى هذا. جانب صافي، بارك عليه، بارك. صافي خلي هذوك خليهم بلاتي صافي. انت كما كتشوفوا ها هو العافية شعلات وكسكسو ديالنا طلعت فيها التفويره، راه واجد دابا. هنا الخوت تنطلعوا على المريقه ديالنا ديال الكسكسو. جي عمر باقي نتغدى. كتزيدي الماء؟ كنزيد البلول الوكحات. الدار هاد اللور. ماشي ملي قلال كانوا كاع. انا راه واجد، غادي سيدي سخنوا هذيك البلول، يترفع البلول شوية وصافي غادا نحبسو. غدا انا راه واجد. صافي راه قولي وجد دابا، تقريبا وجد. صافي واجد. اسلام ووفاء غيمشيو يلعبوا في ال parc اللي قلت لكم الخوت. ال parc اللي قلت لكم بغينا نبارطاجيو معكم، ديالو الوليدات فين يلعبوا. يا لعب مع اسلام، لعب معاه، لعب مالك شي تلعبي. لي وفاء زيد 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 زيد، ياك ما مهرسه وقع ياك. راه سير اسلام، اسلام دا الخوت الوليدات كيلعبوا. يلا وفاء. بارك هنايا تا ديك بداو كيتهرسوا، ما بقاوش الزيطات الدراري الصغار. اسلام يلا لعب، طلع تلعب، يلا. واسلام فين غادي؟ اش تلعب؟ اما الدراري هم عب. سير تلعب مع الدراري. مالك اسلام؟ دابا الخوت راه الطعام ديالنا طاب، غتسقيه الطعام ديالنا. ها هو طاب كما كتشوفوا راه فار مزيان. كنحلو ها كما كتشوفوا جا طاب على حقه وطريقه. جبنا قصريه كبيرة هو باش يلا تحضر، يلا كاين العائلة تبارك الله، يلا تجي هذيك. نحط هذا كتشوفوا اللي كيكون في القاع ديال الكسكاس كيتكور شوية، دابا خصك تحلو كيتعجن شوية. لا كيبقى يتجمع على حسب الضغط مع الثقل. كنحلوه كيشرب البلولو كيجيش معجن. فهمت كما كتشوف ها هو تحل. دابا غنحطو هنا نلاقوه. بسم الله نبداو نسقيو دابا. ها هي قصريه ديالنا الخوت. ها انت بعد ما سقيناها. تبارك الله ناضيه. وسط الجو هذا الغابة، يا سلام. شكون ما تنقول لكم الخوت، بنادم مرة في السيمانة يخرج وليدات يجي الغابة، كل حد ولا كل سبت يجي بنادم من هنا يفوج والوليدات تا هما بدل كيفوجوا. الجو. بدل الجو، كاين واحد الهدوء هنا، واحد الهواء نقي تبارك والهواء الله. نقي من الغابة، كيكون الهواء نقي. الغابة تبارك الله راه كلها اكسجين. ايوا انت هذه هي القصيريه ديالنا. جات تبارك الله، يا اللي بغى يجي سلام. يتغدى معنا مرحبا به. مرحبا بكل شيء. هادي طريقتها بوحديتها. باينة الحموريه بعدا باش كت تا هي. شوف اخوتي، شوف شوف. حلوة، يا سلام. يا سلام اخوتي. حلوة تاع زوين. الساعة البرودية وقيلة. باردة. سبحان الله باردة، ما حطيناها لتحت. بقى شاده البرودة. زوينة. قصريه نيت ديال الدلاح. كبيرة. بارك. هذه الخوت هي البويه، تبدل اللون ديالها. ها هي، شنو كي دايرة؟ دا على اسلام تيعطي الطعام. ها هي خوت، شفتوها كي دايرة؟ هذه كيتبدل اللون ديالها في اي بلاصة كتمشي لها، كتاخذ اللون ديال هذيك البلاصة اللي ها هي. وقت اللي جا للغابه خصو يحضر راسو باش يكونوا واحد الحيوانات بحال الحنوشه كيخرجوا. خص بنادم في هاد الوقيته ديال الصيف يحضر راسو. ديرها ما تخافوش منها، ديرها مازال بحال الحنوشه. خصو الدراري حدا الوليدات الصغار يرد لهم البال. شو الخوت، شنو لقيت في الغابة؟ اشنو هذا هو تيقولوا له الصمغ العربي، كيدار بنا، كيصلح بنادم اللي عنده مصران، كيصلح المصران اللي عنده القولون، كيصلح بزاف هذا، وكيتباع عند العطاره. ها هو لقيتو في الغابة. وكيخرجوا سبحان الله، كيخرج من الشجر هذا. اش كي داير؟ كيكون حتى الشجر ديال البرقوق، ديال الخوخ، ديال الشهديه. هذا راه دواء. بحال العسل كيخرج ديال من العود. الشجر. كيخرج من الشجر. شو لقيتو في الغابة؟ سبحان الله. ناخذوه. كاينه هنايا واقيلا صافي. صافي واقيلا داكشي اللي بان ليا. شوف قطعتو لاصق في الشجرة. اش كتيكون اخوتي؟ شوف كي داير. هذا راه دواء. واحد الطريف طايح هنايا. انت اخوتي، ها ملي كيخرج من العود، من العود ديال الشجرة. الشجر تيخرج منه. دواء سبحان الله، هذا راه دواء. شوف اش كيدير، كيتباع هذا شوف، العطار. ها ملي كيخرج، من الشجرة. ها ملي كيخرج. شوف. شوف اخوتي، شوف، ها. شوف سبحان الله، ها ملي كيخرج. شوف شحال جمعنا. كيخرج من العود ديال الشجرة. سبحان الله. شوف شحال جمعنا. حلو. شتي؟ شوف، ها. كيفاش كيكون في الشجرة اللاصق. ها انت كما كتشوفوا، شوفوا انت سبحان الله خارج من الشجرة. الماما مريضة. ها انت تشوفوا ما شاء الله، شوفوا الشجرة عاوتاني عامرة. شوف سبحان الله. شوفوا ما شاء الله عرفتي عامرة. هذيك الشيء طلعتها. حنة قشة الحنة، حنة يا سلام، حنة باينة طالعة. واعرة. هادي حنا ديال الهنود دغيا كتطلع زوينة. كتقشر. ديال الهنود هادي. كتقشر زوينة بزاف. دغيا. كتعرف تنقشيها؟ واغيزنا كتعرف تنقشيها؟ شوية صعب النقش، خصك تداوم عليه. حنا مرة مرة. لا، باينة داكشي ناضي باين تبارك الله. حنا زوينة عاد 8 درهم دايرة رخيصة زوينة. 8 درهم زوينة. 8 درهم كدير. وكتعطي واحد الحموريه زوينة. الحموريه زوينة. لا باينة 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 باينة. هادي داكشي زوين كدير وغلاء ورقيقه. المهم حنا كنا بعدا غنحنيو. غتحنيو كلكم؟ صافي. ديال البارك ديال الغابة. هاد الغابة درنا فيها اليوم تبارك الله كلشي طعام، مازال غنشاركو معكم حتى كاسكرو. ان شاء الله غنجيو. باقي ان شاء الله غنديرو معاكم. نشاركو معكم ال goûter ديالنا ان شاء الله. على كتعرف تحني تبارك الله. تبارك الله مع زويقه زوينة. هي راسها غليظة وخرج الحنة غليظة. خاص البرا راه كتعرف خاص البرا ولا هادي دابا كتجي مصايبه. خلطانه ديال صايبه. عاد كتدير وكتحط تبدا تنقش بلا ما تخلط بلا ما والو. بلا ما تخلط بلا والو كتجي تنقشوا بها غالية هذه. راه بصح غالية. 50 درهم للصبع، للصبع واحد 50 درهم. هذوك صحاب النقاشات لا، صبع واحد. هما مساكن عاوتاني كيبغيو كيعاونوا راسهم صبروا على راسهم تا هما. تا هما راسهم الله يحسن العون. يسهل عليهم تا هما مساكن. ملاك كتنقش. انما العكس. جات زوينة جات زوينة. كنت حوايجك تزغيش تحيد. كتنقش. كنديروا لهم الباروك ديال الغابة. الباروك الصراحة حنا زوين، نقش زوين. يا سلام. حنا فاسيه. حنا فاسيه. فاسيه. واش غنديرو عاوتاني؟ العافية راه طفات لنا بما صايبنا كسكسو كليناه، بدينا دابا غنصايبو اتاي والحرشه، نشعلو العافية نزيدو. طفات اكلت الشاي. خصنا شي حاجة باش نشوي. دخان. زيد واقيلا خصنا شي خرطوم ولا شي. خصنا شي كرطون. هكا باش كتسمع. كتنش عليها باش كتشعل. هي بدات تشعل. زيد هذيك الخشه ديك الصغيرة. الحرشه ديالنا هنا عندنا الزرع والسميده الصفراء ومخلطه مع الزرع. درت شوية الملحة ودرت نص كاس ديال الزيت. دابا غنبسبسو هادشي مزيان باش تلبس هذاك الزيت مع السميده والزرع. الحرشه ديال الغابة غتجي يا سلام. ضروري مع العافية ديال وطايبه طايبه العواد. تجي واعرة. العافية يلاه شعلناها دابا. ها هي تلبسات مزيان. وهادو البريردات ديال اتاي يلاه بديناهم دابا كيتشحروا. باقي مازال الماء اتاي قلع الماء تيسخن. الماء. دابا غادي نرشيت شوية في المقله باش ما تلصق لياش. كنقاد تقاديها في المقله. كنعضها على حسب المقله. دابا غادي نرش. شعلات. نرشها بالسميده نخلي تحط شوية كتجي مسمده. خلي طيب هذيك الأنثى هذيك ندورو عاوتاني الأنثى نحيد هذا رجعنا الحجر. عندك ديك على الماء راه سخن واقيلا. دابا الحريشه واتاي كيطيبوا على العواد. اخر وجا في البلاصة فيها العافية، فهمتي؟ ما لا دفا قولها انا ديك الفوطه. ولا قام هي تاهي. هذاك راه المشكلة باش تجبدو دابا. غنهزو على الماء لا. لا اخويا من هنايا عندك العافية طالعه. عندك دابا العافية كطلع حتى الفوق، شوف الريح شوف طالع فوق البراد. غنزيدو اتاي. كي غنديرو صافي هذاك الشيء صافي. لا ما دابا نخليهم يتشحروا. قلبيها صافي قلبيها في كتقلبها هكاك. مع درنا ديال جابت الدخان تيضرب العينين. دابا خوت غنقلبوا الحرشه. الحريشه عطات الريحة ديالها. اي جات محمرة. حطيها هنا، حطيها، حط المقله هنايا. بلاتي نكبو ما جات ناضيه محمرة. خلاص يعني هذاك البرد راه بدا يفيض. صافي نحيدوه. بارك علينا هادشي. هذه خوت بسبوسه جبناها مصايبه من الدار. هي المائدة ديالنا، حريشه وبسبوسه. ها هي الحريشه ديالنا كتقسم الزويته بلديه. يا سلام، حرشه ديال طايبه على العواد ديال الغابة، حرشه بلديه. تجربه رائعة اليوم في غابه معموره. نتمنى تعجبكم هذه الجولة، ان شاء الله الى جولة اخرى ونهار اخر وفيديو جديد ان شاء الله.